حاجة الاخوان نمشيو. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير. واحد القضية بغيت نقولها لكم، ردوا منها البال، حذاري ثم حذاري. وهي كيبان لك شي واحد مثلا تالف هنايا في محطة المترو، كيقلب جنابو، تالفه لي، حيت حنا العرب ومغاربه فينا ديك اللعيبة ديال كنبغيو نعرفوا الحاجه، ما نقولش لك تبرقيق، المهم تبرقيق ولا حظيه سميها اللي بغيتي، ولكن رد بنادم يرد البال. الدراري، هذه وطرات لي حتى انايا في فرنسا، واحد دايز بحال ما هكا، مشات لي شي حاجه، بقيت كنشوف فيه، هو يلبقني، قال لي وريني التليفون بالفرنسي، فهمتي؟ قال لي montre-moi ton téléphone. جبدتو في يدي، شديتو، كرزت عليه وانا نقول ليه فيها ça، هو يقول لي، قال لي non non، وبقى كيشوف ومخربق، فهمتي؟ وانا نقول ليه يلا dégage-toi، حيدت، تغيرت من ديك البلاصة صح، حيت لا بقيتي تمايا ولد القحبه راه يقدر يمشي، كانوا البوليس داكشي يعضفك، حيت دابا كيستغلوا الوضع، كيشوفك مثلا انت اجنبي، هو البلاد كيعرف بان راه هو اللي عنده، يقدر يغلبك، فهمتي؟ الا كان بطبيعة الحال الدليل، ولا يقدر يكذب عليهم، يقول لي راه عطاه لواحد صاحب اخر، ايوا يلا يولي ملصق لك ولد القحبه تهمه على والو. المهم الدراري ردوا بالكم، انا هادشي اللي نقول لكم وصافي. بقاش شحال نزاز بزاف، بنادم تالفه ليه شي حاجه. المهم الواحد يكون ياخذ الحيطة والحذر، فهمتي؟ حاجة ديال الشك ديما بعد منها، ورد بالك فيما يبان لك شي صداع ولا شي حاجة غيره من داك القنت، ما تبقاش واقف. ما نكذبش عليكم الاخوان، راه حتى ديالنا حنا ديالنا مقودين في كرم، انا نقول لك، فهمتي؟ ما كيدخلوا السوق راسهم، عاطينها للسرقه، باغينا باردة، فهمتي؟ سير خدم على راسك، اي عارف الخدمة صعيبة وداك الشيء والتعوفر، ولكن اش غدير؟ ما عندك ما دير. شي سهل عليك الله دير وريقات، وديك الساعة ولا تشرط عليهم ودير شي حرفه ودير شي حاجة وشوف اشنو بغيتي. لا الصبر، راه ما عندك ما دير، راه كنا في الهوا ساوا. صبر اخويا، ما طيحش، فهمتي؟ حيت لا طحتي راه قالك البقرة ملي كطيح كيكثروا الجناو، راه ما غيعقلوش عليك، والله تيزبروك بالرب. هذا ما كان. وديالنا الاخوان، انا نقول لك ديالنا حنايا مقودين، فهمتي؟ انا كنت في واحد البلاصة كانوا ديالنا، نقول لك تليفونك خاصك تحضي، ترد ليه البال، فهمتي؟ في اي بلاصة فيها ديالنا خاصك ترد التليفون ديالك البال، ترد لجنابك البال. ومشينا لبلايص اخرين اصاحبي فيهم قوار، فيهم دو كاع الافارقة و tranquille اصاحبي، ما فيهم كاع المشاكل. هذا تحط كاع حاجتك، والله ما كاين اللي يقرب ليها صاحبي، فهمتي؟ انا على هاد الخرا صاحبي كنقول لكم ديما الخوت، حنا راه بيناتنا صاحبي. ما ترى والله ما فهمت شي قلوه هنا في هاد القنت يا والله صاحبي، ما فهمتش انا والله بزاف صاحبي. عيقوا لواحد الدرجة ما تتصورش، عيقوا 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 لواحد الدرجة راه ما يمكنش اصاحبي، ما والله ما فهمتش بالرب. وملي كيتشدوا واو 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 وهنا وندير ونفعل، هذاك الشيء راه ما خدامش. هادو القول كنشوفهم اصاحبي كيخدموا مع بنادم بالعقل والسياسه، راه ما يخسر عليك والو، راه يشوفك كاع مضارب ولا كذا، راه عيط لك البوليس، صافي يمشي معاك بالقانون، وسير ديك الساعة فكايه من وحلتيها. عندكم المترو عامر، المترو ديما يحدد واحد راسو. الدري يا صاحبي مسكين تا هوايا طرا ليه نفس ال plan، وحده عضات فيه، قالت لهم هو اللي شفر لي التليفون، يلا حيد ليها من فمه، فهمتي؟ وداو البوليس تكرفسوا عليه وداكشي. في الاخر ملي داوه طلع برا ما عنده شيء، فهمتي؟ ما دا ليها لا، ما لقاوش عنده حتى شي حاجة، وداو على والو، وكرفسوه وضربوا ليه ال menottes. وما على هاد الحزاقه صاحبي على والو، فهمتي؟ ضيعوا ليه الوقت وجرجروه صاحبي على والو مسكين. علاش؟ حيت عربي ولا مبينة فيه مغربي ولا جزائري ولا كذا معروف. كاينه واحد الفئة هي اللي جبدات كاع الصداع، كتكريسي وكتشفر، ولا كيبان لهم كلشي بحال بحال. داكشي علاش الاخوان كنقول لكم الواحد يرد بالو، يرد بالو. بانوا لك مثلا شي جماعة مشبوهة، بقاش مجمع معاهم. انا راه ما عمر وقفوا عليا البوليس هنا. واحد النهار ديال التليفون في la gare كنشارجي، جا واحد الجزائري، خويا عندك deux ports في ال charge ندير معاك؟ قلت ليه مرحبا. هذيك كندوي مع طنطن، دايزين شافونا مجمعين كندويو، وقفوا علينا contrôle كدا. جبت لهم التليفون، قال لي عمرك تشديتي؟ قلت لهم non. هو تا هو كونطرولاو، الحمد لله ما عنده والو. صافي هزيت دغيا، قلت لي خويا تهلا، جمعت chargeur زدت في حالاتي. ما عمرني كنقول لك ما عمرني انا تكونتروليت، ولكن كي كتكون مع شي جماعة راك غادي تكونترولا ضروري. هذاك الشيء علاش الخوت الواحد يرد بالو ويبعد على الصداع قدر الامكان، يبعد على الصداع. والله يسخر الجميع والله يسهل.